الأجور المضاعفة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ويقال أيضا: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، 3 مرات إذا أصبح. صحيح متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرست له نخلة في الجنة، ومن قالها 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح متفق عليه. قال النووي رحمه الله قوله عن النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله الأربع؟ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا يضرك بأيهن بدأت. صحيح رواه مسلم. عن أبي جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أفضل الذكر لا إله إلا الله، رواه الترمذي. الباقيات الصالحات. روى أبو الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، فإنهن الباقيات الصالحات، وهن يحططن الخطايا كما تحط الشجرة ورقها، وهي من كنوز الجنة. صحيح متفق عليه. عن عبادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة، رواه الطبراني وحسنه الألباني في الجامع. عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص حدثني أبي قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ فسأله سائل من جلسائه قائلا: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 خطيئة. أخرجه مسلم في صحيحه. عن زيد بن حارثة مولى رسول الله
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفرت ذنوبه وإن كان قد فر من الزحف. رواه الترمذي وصححه الألباني. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، آمين يا رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون.